أكثر الاستفسارات جتني يمكن تقريبا 4-5 استفسارات عن الأزلة، أمس واللي قبله واليوم حتى قبلان. الأزلة ما هي بذور، الأزلة نبتة يتم شتلها من نفس الحوض ووضعها بحوض جديد. الأزلة ما لها بذار، لو لها بذار كنت أخذت منها وحطيت. الأزلة ما لها بذار، الأزلة نبتة بس. الأزلة وش هي؟ نبتة، هذه نبتة توضع بالحوض، بعد وضعها بالحوض تكاثر تنبت سبحان الله، كل جذع يطلع به جذع يطلع به جذع لين ما تمدد.